السلام عليكم خوتي، لاباس بخير؟ هاني صحة لاباس كلشي مزيان. اليوم خوتي بغيت نوريكم واحد الاونبان ديال روليت نيفو كان خاسر. ملي تدير اماتش كان تيعطينا روليت نيفو طافي. كيفاش خاصنا نعرفوا بان روليت نيفو عندنا خاسر؟ ومناش خاصنا نعرفوا لي بياس اللي خاصنا نفيريفيهم من الاولين قبل ما نديروا اي اجراء باش نديروا الريباراسيون ديالنا. دابا الكوفري هذا فيه ديجونكتور ديال 4 بول، وعندنا روليت نيفو، روليت فاز، هذا فيزيت تي بي ان ديال 2 بول، وعندنا هذا كونتاكتور روليت يرميك، وعندنا دوباص هادو هما ديال داكشي ديال البومبا. عندنا هنا لا مونطاسيون ديال الدخله ديال الطابلو 380 بلس متر. هنا عندنا واحد الديبار ديال واحد البروغرام ديال لا روجات اوتوماتيك. هذا خارج الموضوع ديال البومبا ديال الفير. عندنا هنا الخيوط ديال البومبا 3 تريفازي. عندك هنا الخيوط ديال البريزوستا، وهنا دي الشمعات ديال لي زيكترود هما اللي تيجيو لنا من روليت النيفو من الفوق. هما كاين هنايا الميني ماكسيس والسيويه كوما هي اللي في القاع، والماكسي هي الفوقانيه كاع، والميني هي الوسطانيه كيف ما تشوفوا هنايا. دابا كيفاش انا عرف بان الروليت نيفو هو اللي خاسر ليا ولا شي اونفان عندي في الطابلو؟ باش نعرف شنو فيه خاصني نشوف الطابلو شنو شاعل فيه. هو الاول كنشوف الطابلو شنو شاعل. دابا روليت فاز شاعل فيه الخضر والاحمر تمر مزيان. الا كان روليت نيفو شاعل فيه غير الخضر بوحدو، راه قلنا راه روليت نيفو شاعل ولكن ما خدامش من ناحيه بحال قلتي كاين مونكدو. الا كان شاعل الخضر بوحدو خاصو يشعل فيه الخضر والاورونج. اورانج هو باش كتعرفوا البومبا خدامه، الروليت نيفو خدامه. وباش كنجربوا بواحد لاشان. شوف كيف تشوفوا هنا شاعل الليموني والخضر، هاد الجوج خاصهم بجوجهم يكونوا شاعلين بان راه البومبا خدامه سامارش عادي. الا ما كانوا شاعلين بجوج راه عندك شي مشكل في الريكلاج ديالو. هو هذا اللي كاين هنا الفوقاني، وتاخذ ال 11 و 14 هي اللي تخدم بهم، اما الموضوع ديرو في 12 في الفاير. باش تجرب اول حاجه غادي تجرب بلاصه البريزوستا بهاد لاشانت. هذا لاشانت طريف ديال الخيط عادي ما كاين حتى شي مشكل. غنديرو في بلاصه البريزوستا، نمشيو من هنا نديرو نلاقيهم خدمه البومبا. راه عندك مشكل في البريزوستا ما خدمش البومبا، غتجرب عاوتاني ما بين ال 11 و 14 في الروليت نيفو باش تاكد الكوموند فين حابسه، واش حابسه في النيفو ولا حابسه في البريزوستا ولا حابسه في الروليت فاز. دابا بنا هنايا عندنا هنا ال 11 و 14 خاصنا نديرو واحد لاشات عاوتاني من هنا نشوفوا لا عطاتنا الكوموند مزيانه تبارك الله. ما عطاتناش راه عندنا مشكل في الروليت نيفو. غنعبروا ليه البلاصه البوبينه ديالو واش داخله 220 ولا ما داخلهاش. وعاوتاني كذا ولا مثال حتى في الروليت فاز. الا كان روليت فاز طافي، الا كان شاعله فيه غير بوله وحده، الا كان شاعله غير باش نشوف كل تتشعل حتى هي غير الخضراء، راه خضراء بوحدها راه مو فاز. خاصها تشعل الليمونيه هكا، شوف تشعل الليمونيه والخضراء راه عاد باش كتعطيك راه الدور ديالك سامارش. الا ما كانش هكا راه عندك شي مشكل. ودابا ملي كيف ما قلت لكم انا لقيت عندي الروليت نيفو مضروب. كيف ما تشوفوا هذا الرولي لقيتو عندي مضروب، بدلتو راه ركبت واحد جديد. كيف ما الطريقه كيف ما قلت لكم، مشيت الاولى مشيت بريزوستا عطيت ما عطاتش، الثانيه عطيت ما بين 11 و 14 عطاتني. يعني خاصني نعبر البوبينه ديال الكونتاكت ديال روليت نيفو. ومن الروليت نيفو عرفت البوبينه ديالها راه واصله 220 ولكن ما خداماش. يعني خاصنا نبدلو روليت نيفو بقينا مضروب. هادشي اللي كاين اخوتي. كتبغى نوريكم هاد الاونبان كيفاش لقيتو كيفاش حليتو. ان شاء الله من بعد نوريكم عاوتاني شي حاجه اخرى. ونتمنى من الله يعجبكم الفيديو وتهلاو ليا في راسكم والله يعاونكم.